ما كتصنتيش لولاد بلادك، كيسحابك واش ولاد بلادك حاقدين عليك. سيدي اشراف الله يحفظك، ولاد بلادك الله ما حاقدين عليك. نهار الاولاني كنا تنقول لك باش تحسني، بغينا نشوفوك فحال اصاله، وبغينا نشوفوك خليفة لاصاله، وبغينا نشوفوك خليفة لشيرين عبد الوهاب، طلعتي لنا عمية خليفة. من الاخر غنعاودها تنفقص لك المرارة، الكبده ديالك نفقسها لك بنتي. حطيتي راسك في واحد المعركة قانونية خطيرة. واش عارفه اباطمه هاد الترك هذا يمكنه ان يقصفك من بعيد وقانونيا الترك يمكن لي يرفع عليك قضية في المحكمة التجارية وهو بالبحرين بصفته وكيلا لاعمالك، ويطالبك بتعويض على كل داكشي اللي خدم معاك. ما عندكش اثبات انك انت كتخلصي، بلا ما تقول لي بحقك تنخلصوا بالزيت الريط، حتى واحد ما شافكم باش كنتو كديروا الزيت الريط، شفنا على الخدمة ديالك. والمحكمة التجارية ملزمة باش دير خبره على جميع الخدمات اللي خدمتي، وانت الخدامين ديالك كاملين فضحتي راسك، حتى الخدامين هذوك ال private، الخدامين اللي تيكونوا privé، ما باش كنتي صورتي عزيزه جلال على الله عليك كاجي عندنا لسيدي عديك المراة نبقاوها معاك بالصفيحه، يمكن لا يرفع لك قضية وهو في البحرين في المحاكم التجارية.